السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بليكونومي مونيتير ديال سيمستر 3. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي ندير لكم الكوريكسيون ديال واحد ليكزامان ديال بروف اداسكو، اكزامان ديال جانفي 2017 ديال اف اس جو اس ابن زهر اكادير. دونك على بركة الله هذا ليكزامان هو اكزامان سو فورم دو كي سي ام. دونك نبداو بلي كيستيون. الكيستيون رقم واحد، لاموري. لاموري هي واحد النوع ديال لاموني مارشانديز اللي تستعملات شحال هادي قبل لا كرياسيون ديال لاموني، كما المبيع لاموني، حيت قبل ما تبان لاموني كانوا كيخدموا لابوني مارشانديز، كانوا كيستعملوا دي تيب دو موني مارشانديز. كاين لا موني مارشانديز اللي هي كونسومابل اللي ممكن انها تكونسوما، وكاين لا موني مارشانديز اللي هي n'est pas consommable. Parmi la monnaie marchandise consommable, on trouve la morue de Ramside. La morue de Ramside هو واحد النوع ديال السمك كانوا كيستعملوه كان موان دو بايمون ولا انترميديير دو شونج. البلاصه فاش كانوا كيستعملوه في لا تيغ دو نوف. دونك الجواب الصحيح هو لا تيغ نوف. دونك هذا هو لا بون ريبونس. دونك تيغ نوف. دونك هذا هو الجواب الصحيح، هي تيغ نوف. دونك تيغ نوف هذا هو الجواب الصحيح، هو تيغ نوف. الكيستيون نيميرو 2، لا ليفر تورنوا. لا ليفر تورنوا هو واحد البياس ميتاليك، يعني موني سو فورم دو ميتال، كتستعمل في لا فرانس. هاد الليفر تورنوا كانت était exclusivement une monnaie de compte، كانت seulement une monnaie de compte، ما كانتش monnaie de paiement، ما كانتش monnaie de réserve، وما كانتش rempli simultanément les trois fonctions. كانت غير monnaie était exclusivement une monnaie de compte. donc الجواب الصحيح هو monnaie de compte. question numéro 3، un franc germinal. هذه كاينه في الكور. un franc germinal فيه اش؟ فيه كاين جوج ديال الانواع، واحد الفرون، واحد الفرنك في ذاك الوقت كان كيساوي اما 0.29 0.33 غرام دور، ولا كان واحد الفرنك كيساوي 4.5 غرام، 5 غرام ديال دارجون. يعني الجواب صحيح، اما هذا الجواب لا، حيت راه 0.29 ماشي 0.029. دونك الجواب الصحيح هو هذا هو الجواب الصحيح. دونك هذا الفرون جيرمينال كان في السيستيم ديال بيميتاليزم. بيميتاليزم كتعني بانه واحد سيستيم مونيتير كاركتيريزي باغ ليكزيستونس ديال دو ميتو بريسيو اللي هما الذهب والفضه. كيستيون نيميرو 4، لي سيبور دو لا موني سكريبتيرال. لو سيبور دو لا موني سكريبتيرال هو لو كونت افي، هذا راه معروف. الموني سكريبتيرال هو الديبو افي ولا الكونت افي. اما هاد الشيك و فيرمون كارت بونكير هادو غير لي فورم اللي كياخد لا موني سكريبتيرال. ولكن الى جينا نقولوا لو سيبور، يعني سي كوا لا موني سكريبتيرال؟ لا موني سكريبتيرال هو الكونت افي، هذا هو السيبور ديالو. اما لو شيك و الفيرمون و الكارت بونكير هادو راه خطا، حيت علاش؟ حيت هادو غير فورم ديال لا موني سكريبتيرال. دونك parmi question numéro 5، parmi ces institutions lesquelles sont considérées comme institutions de dépôt. les institutions des dépôts هما هادوك les agents اللي هما créateurs de la monnaie. donc كاين la banque centrale، كاين les banques commerciales، وكاين الاو بي سي في ام مونيتير. دونك هنا كاين ان بانك و او بي سي في ام مونيتير. دونك الجواب الصحيح هما هادو، يعني ا او دي. بانكين سكول، ليكو ديال بانكين سكول كان معروف في واحد الديبا في لونجلتير بين الكيرينز سكول والبانكين سكول. الكيرينز سكول
parmi les auteurs اللي كانوا في الكندي سكول كاين دافيد ريكاردو وparmi les auteurs اللي كان في بانكين سكول كاين توك. دونك شنو قال كل واحد؟ الكيرنزي سكول كاين كيقول لك بان ليميسيون ديال لي بيي دو بنك خاصو يكون بروبورسيونيل مع لي ريزيرف ديال لي ميتو بريسيو اللي كاينين في البنكه. يعني خاص لا بنك ما ديرش واحد لا كرياسيون اكسيسيف دو لا موني، يعني دير كرياسيون ديال لي بيي ليميسيون ديال لي بيي على حساب داك الريزيرف ديال لي ميتو بريسيو اللي عندهم. دونك يقول لك ان لا بنك اي باسيف. باغ كونطخ عندنا البانكين سكول ولا كيتسموا لي بانكيي كيقول لك بان ليميسيون ديال لي بيي دو بنك باغ لي بنك خاصو يكون par rapport en fonction en fonction des besoins ديال les agents économiques. يعني يقدر يكون لا كرياسيون كتكون كثر من الريزيرف ديال لي ميتو بريسيو اللي كاينين في البنكه. تيقول لك بان لا بنك اي اكتيف. دونك الجواب الصحيح هو هاد بي. l'émission de billets peut être supérieure aux encaisses métalliques détenues par la banque est donc active. Donc هذا هو الجواب الصحيح. الجواب الصحيح هو بي. Sur la question numéro 6, l'accord forcé. L'accord forcé, la capacité de célébrer d'une dette, non. L'accord forcé, c'est l'interdiction de la convertibilité de les billets en métaux précieux ou en or. Est-ce que من قبل انك كتكون عندك مثلا واحد لي بيي دو بنك يعني موني بابي عندك الحق انك تمشي للبنكه ودير لا كونفيرسيون الاور ما بقى. دونك داروا واحد الكور فورسي باش يمنعوا ان لي بنك يقبلوا يديروا التحويل ديال البيي دو بنك اون اور. دونك الجواب الصحيح هو هذا. لا لوا كي ديسبونس لي بنك دو رومبورسي لي بيي اون اور. دونك هذا هو الجواب الصحيح. Question numéro 8. Parmi ces propositions, lesquelles sont exactes? Le bon d'achat est une forme de monnaie. Khata. La monnaie que je détiens peut perdre de la valeur, mais pas en gagner. La monnaie que je détiens peut perdre la valeur. ولكن la valeur réelle. Au même temps, نقدر نربح فيها ماشي pas en gagner. يعني هذه خطأ. La valeur de la monnaie purement symbolique. Non. La monnaie que je détiens est une partie de mon patrimoine. Oui, صحيحة. Donc الجواب الصحيح هو D. L'agrégat M3 est composé de l'agrégat M2 auquel s'ajoute l'ensemble des actifs monétaires. Donc, il y a une idée que M3 moins M2, les actifs qui sont moins liquides ou qui sont non divisibles. Mais l'axe, qui sont avec rendement ou qui sont non transférables. Donc, il y a les agrégats ou l'actif monétaire qui sont M3 moins M2, les OPCVM monétaires, qui sont moins liquides, qui sont non divisibles, qui sont avec rendement ou qui sont non transférables. Donc, ça, c'est A ou B. Les titres émis par les OPCVM obligations font partie de PL2. PL2. Les numéraires ont les billets et les pièces. Donc, ça, c'est C. Question numéro 12. De quel agrégat font partie le bon de trésor négociable? Les bons de trésor négociable KNIF PLA. Selon le dernier rapport de la Banque le Maghreb, M3 au Maroc en 2015, شحال كتساوي؟ دونك هنا الجواب الصحيح هو بي. إلا شفتو الكتاب ديال البروف غتلقاو هاد القيمة هادي. السؤال رقم 14. Quel élément qui n'est pas considéré comme une contrepartie de la masse monétaire M3? Là, l'agrégat monétaire M3. Donc, les crédits bancaires à la bêta, c'est la contrepartie. Les facilités de caisse accordées par les banques centrales au trésor public, non, c'est la contrepartie. Les avoirs en or et aux droits de tirage spéciaux DTS, c'est la contrepartie. L'émission d'obligations par institution de dépôt, هذا ماشي contrepartie ديال la masse monétaire. contrepartie هما الثلاثه هذا. دونك الجواب الصحيح هو D. دابا نمشيو لي كيسيون سويفونت. L'offre de la monnaie est exogène. Signification dialogue. L'offre de la monnaie exogène signifie qu'il est indépendant de la demande de monnaie et incontrôlable
par les autorités monétaires. يعني هادشي المعنى ديالو. ملي تنقولوا l'offre de la monnaie est exogène يعني هو indépendant de la demande. يعني واخا يتزاد لا دوموند ديال لا موني كيفاش l'offre de la monnaie كيكون exogène car il est fixé par la banque centrale ولا il est contrôlé par les autorités monétaires. donc الجواب الصحيح هو A. هذا هو الجواب الصحيح هو A. Question numéro 16. Parmi ces propositions lesquelles sont exactes. Les dépenses de l'État impliquent une augmentation de la liquidité bancaire. donc هذه راه صحيحة راه غتلقاوها في الكور. يعني ملي كيتزادوا لي ديبونس ديال l'État donc bien sûr راه كتزاد la liquidité bancaire. Les contreparties de la masse monétaire au sens large M1 contient des titres OPCVM non monétaires. Non. Les contreparties de la masse monétaire M3 mais فيهمش لي OPCVM non monétaire فيهم غير لي OPCVM monétaire. donc لو كان قال لي OPCVM monétaire راه صحيحة. La tendance du public à utiliser de mois en mois de billets agit favorablement sur la liquidité bancaire. Oui, هذه صحيحة. L'approche de multiplicateur signifie que la base monétaire représente la matière première à partir et qu'elle crée la monnaie. Oui, حيت كاين واحد العلاقة كتقول لك أن la masse monétaire au sens large هي multiplicateur K في la base monétaire H. H هي la base monétaire. donc كاين هاد العلاقة هادي يعني هادي تادي صحيحة. donc الإجابة الصحيحة هو A و C و D. question 17. En période de forte inflation, la vitesse de la circulation de la monnaie, mais qui compte forte de l'inflation, la vitesse de la circulation de la monnaie كتزاد. et la monnaie يعني أن les agents économiques donc كيقلبوا أنهم يديروا لي change ديال la monnaie contre les actifs réels. علاش؟ حيت la monnaie كتفقد القيمة ديالها. donc هما كي انتيسيبيو أن l'inflation يتزاد donc كيحاولوا أنهم يتخلصوا من la monnaie. داكشي علاش la vitesse de circulation ديالها كتزاد بيتخلصوا بلا موني بمقابل اش لا موني انهم يشروا زاكتيف غيال بحال العقار بحال شي حاجه اللي عندها كتبقى قيمتها ثابته واخا كان لانفلاسيون. دونك الجواب الصحيح هو سي. نمشيو للاكزercice. هنا soit une économie simplifiée constituée d'un seul établissement de crédit et d'une banque centrale. Le tableau suivant présente les données disponibles sur les secteurs bancaires. donc هنايا عندنا هاد لي دوني هادو. السؤال الاول قال لك à partir de bilan de la banque centrale la base monétaire est égale. donc غنديروا البيلون ديال la banque centrale. donc le bilan ديال la banque centrale donc عندنا هنا actif وهنا عندنا passif. donc bilan banque centrale. donc شنو عندنا في لاكتيف. لاكتيف توجور كتكون لي بيي. دونك لي بيي توجور كيكونوا في لاكتيف. في الباسيف عفوا الباسيف كيكونوا فيه لي بيي. باسيف ديال لا بنك سنترال كيكونوا فيه لي بيي. دونك ها هما لي بيي. نحسبوا لي بيي عطينا 150 لي بيي 150. اوسي كيكونوا عندنا في سميتو في الباسيف كاينه لي ريزيرف بانكير. دونك لي ريزيرف ولكن هاد لي ريزيرف راه لي ريزيرف دي بنك. لي ريزيرف دي بنك. لي ريزيرف دي بنك هادو كنحسبوهم حيت ما عطاهمش لينا توجور لي ريزيرف دو بنك كنخليو تنحسبوهم. دونك بالنسبه للاكتيف الاكتيف كيكون اول حاجه فيه دونك هاد لي ريزيرف دو شونج de la banque centrale. réserve de change. réserve. donc réserve change. réserve de change. réserve de change شنو فيه هاد 150 درهم. هذا هو القيمه ديالو كتبوها. داكشي ديال الاور ودي تي اس وداكشي اللي جاوبنا عليه ديجا 150 درهم. اوسي كيكون الكونت ديال الريفينانسمون. لو ريفينانسمون توجور اكوردي aux établissements de crédit. ريفينانسمون
refinancement نكتبوا القيمة ديالها اللي هي 100. aussi كيكونوا فيه حاجة عندها هذه les créances de la banque centrale sur le trésor. les créances sur trésor. donc هو créance sur les trésors فيها 50. دونك هادشي اللي عندي. دونك توتال اكتيف خصو يساوي توتال باسيف. كنلاحظوا بان الاكتيف كامل 150 زائد 50 200 زائد 200 300، يعني حتى الباسيف غادي يكون 300. هادشي كيعني بان الريزيرف دو بنك هو 300 ناقص 150 غادي يكون 150. دونك هادو هما لي ريزيرف دو بنك 150. دونك السؤال قال لك ابارتير دو بيلون شحال كتساوي لا باز مونيتير. لا باز مونيتير اش هي توجور لي بيي زائد لي ريزيرف دو بنك. لي بيي هو 150 و لي ريزيرف دو بنك 150. دونك لا باز مونيتير هي 300. والجواب الصحيح هو 300. هذه لا باز مونيتير. شوفوا كيسيون سويفونت. شحال كيساوي لي ريزيرف دو بنك. لي ريزيرف دو بنك دون الكونت دو لا بنك سنترال هذا اللي حسبنا لقينا فيه 150. ها هو حسبنا لقينا فيه 150. دونك هذا هو الجواب الصحيح. ها هو 150. لا ماس مونيتير او سونس لارج. لا ماس مونيتير او سونس لارج غنديرو فيها يعني غنديرو لا ماس مونيتير او سونس لارج. شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها لي بيي ها هما زائد لي ديبو افي ها هما زائد لي بلاسمون افي زائد لي سيرتيفيكا دو ديبو. دونك هادو هما اللي كاينين في لا ماس مونيتير او سونس لارج. دونك قلنا بالنسبه لا ماس مونيتير او سونس لارج باش نقدروا نحدوها مزيان نحاولوا نديروا البيلون كونسوليدي ديال لي بنك. دونك كيكون في لاكتيف هما الكونتر بارتي دو لا ماس مونيتير و في الباسيف لي كومبوزون دو ام 3. دونك غنكتب هنايا باش تعرفوا. دونك هذا باسيف. غنكتب واحد اللون مغاير باش يبان لكم احمر. دونك هذا باسيف. ها هو هذا باسيف. هذا باسيف. سيرتيفيكا دو ديبو تا هي باسيف. اي اونفان هاد ديبو اون دوفيز تا هو باسيف. هذا بالنسبه للبيلون consolidé. L'actif qui qu'on fait le contrepartie de la masse monétaire. Les contreparties, on a réserve du change, on a les crédits octroyés, on a les titres en portefeuille actifs, on a هاد crédit accordé actif, on a bilan consolidé. يعني نديرو كل شيء. عندنا titre en portefeuille actif وعندنا هذا actif. اما بالنسبه للغوفينونسمون الغوفينونسمون ما كيدخلش في البيلون كونسوليدي. علاش؟ حيت الغوفينونسمون كيكون في لاكتيف ديال لا بنك سنترال وكيكون في الباسيف ديال لي زيتابليسمون دي كريدي. دونك ما كيدخلش. دونك شنو هو شحال كيساوي ام 3 لا ماس مونيتير او سونس لارج؟ هما كنجمعوا لاكتيف. لاكتيف خاصو يساوي الباسيف. دونك خاصنا نجمعوا لاكتيف ونجمعوا. الا جمعنا لاكتيف غيخرج ليا 4050 وحتى الباسيف يخرج ليا 4050. دونك لاكتيف كيمثل الكونتر تيمثل لا ماس مونيتير لي كومبوزون دو لا ماس مونيتير ام 3 والباسيف كيمثل لي كونتر بارتي دو ام 3. دونك 4050 يعني ان لا ماس مونيتير او سونس لارج هي هاد 4050 هي هادي اللي لقينا. دابا لي créances des institutions de dépôt sur l'administration centrale sont égales sur l'administration centrale. Donc غنجمعوا هذوك لي contreparties sur l'administration centrale. Les contreparties de l'administration centrale شنو فيها؟ فيها هاد les crédits accordés par les établissements de crédit à toutes les unités. Donc هذا ها واحد هو 1000 هي الاولى زائد
les créances de la banque centrale c'est trésor public, حيت trésor public كتعتبر administration centrale. دونك عندنا هادي، دونك صافي هاد الجوج هما اللي كاينين. دونك هادو هما لي كونتربارتي 1050 جمعوهم، يعني 1050 هو الجواب الصحيح. دونك هي بي 1050. Si on suppose que le coefficient de réserve obligatoire est fixé à 4% des dépôts à vie, le montant des réserves excédentaires est égal à شحال كيساوي. دونك هنايا كان عندنا العلاقة كتقول لك بأن لي ريزيرف هما لي ريزيرف اوبليغاتوار زائد لي ريزيرف اكسيدونتير. حنا بغينا نحسبو لي ريزيرف اكسيدونتير، يعني قبل ما نحسب لي ريزيرف اكسيدونتير اول خاصنا حاجه نحسب هي الريزيرف اوبليغاتوار. نحسب لي ريزيرف اوبليغاتوار. ريزيرف اوبليغاتوار هما هذاك البورسونتاج اللي عطاونا اللي هو 4% كنضربوه في ديبو افي. ديبو افي ها هما ديبو افي 1900، يعني 1900 نضربها في 4%، يعني 4% ديبو افي، يعني ريزيرف اوبليغاتوار هما 1900 ديبو افي نضربها في 4%. دونك يعني ريزيرف اوبليغاتوار نحسبو شحال كيساويو. خرجنا الريزيرف اوبليغاتوار 76. ها هو حنا عندنا الريزيرف هو 150، هذا هو الريزيرف، وقلنا العلاقة كتقول لك بأن لي ريزيرف كيساوي لي ريزيرف اوبليغاتوار زائد لي ريزيرف اكسيدونتير. دونك يعني بأن لي ريزيرف اكسيدونتير هما لي ريزيرف موان لي ريزيرف اوبليغاتوار، يعني لي ريزيرف اكسيدونتير هما 150 ناقص 76. دونك 150 ناقص 76 خرج لنا 74. دونك لي ريزيرف اكسيدونتير هما 74. دونك هذا هو الجواب الصحيح 74. شوفوا واش كاين في لي ريبونس. ها هو الجواب الصحيح هو 74. هي question 23. Si on suppose que le taux de préférence pour les billets est égal à 3,7%, le diviseur est égal. Donc واحد العلاقة كتقول لك أن بلي diviseur T هو B زائد R moins RB. بالنسبة ل R هو لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار اللي هو 4%، و B هو 3.7%، يعني أن ديفيزور دي هو غنكتب هذا على شكل فالور ديسيمال، يعني 0.073 37 عفوا 37، حيت هادو غديرو فالور ديسيمال تقسمو على 100 زائد ار اللي هو 4%، يعني 0.04. دونك 0.4 ناقص ار في بي، يعني عند هادي مضروب في هادي 0.037 فوا 0.04. دونك نجي نحسبوها. غتخرج لنا 0.0755 دونك غتخرج لنا هاد البينيت، هذا هو الجواب الصحيح على حسب ما تخرج لنا. دونك هذا هو الجواب الصحيح. دابا نمشيو لاخر اكزرسيس اللي كيتكلم على البيميتاليزم، السيستيم ديال البيميتاليزم. دونك نقراو التمرين مزيان باش تفهموه. دونك ايماجينو ان سيستيم بيميتاليك référence en franc germinal dans lequel les parités officielles sont suivantes. Donc عندنا parité officielle اللي هي 1 franc égale 10 غرام d'argent، يعني واحد الفرون فيه 0.5 غرام دو لارجون، يعني واحد الفرون فيه دونك هذا هو
الباريتي ان فرون ايكال 10 غرام دارجون و ان فرون ايكال 0.5 غرام. دونك لو بيغ ليغال هو شحال؟ دابا واحد الفرنك كيساوي 10 غرام دارجون، و واحد الفرون كيساوي 0.5 غرام دور. دونك الباريتي هي شنو هي؟ ان 0.5 غرام ديال الاور كيساوي 10 غرام دارجون. والباريتو اوفيسيال ديما كنشوفوا 1 غرام ديال الذهب. دونك يعني ان نديرو العلاقه، يعني 1 غرام ديال الذهب نديرو العلاقه الثلاثيه، يعني 1 غرام ديال الذهب هو شحال؟ هو 10 على 0.5 يخرج لكم 20 غرام ديال لارجون. هذا هي الجواب الصحيح، ها هو جواب هو سي. هي ديما البيغ ليغال كنشوفوا 1 غرام ديال الذهب شنو كيساوي مقابل لارجون. دابا كيسيون دو si on considère que le pair commercial هذا لو رابور كوميرسيال دي بوان دو مارشي 1 غرام ديال لور تساوي 10 غرام ديال لارجون. Dans ce cas, un agent disposant de 200 francs d'argent va réaliser un plus-value de 168% ولا 100%. دونك غادي تبغي شويه ديال الحساب، تابعوا معايا باش تفهموا. دونك بالنسبه لهنا قال لك واحد لاجون عنده 200 فرانك. دونك شنو غيدير هاد لاجون؟ دونك هاد 200 فرانك ديال 200 فرانك ديال لارجون شحال كتساوي؟ شحال فيها من غرام ديال لارجون؟ نمشيو للبيغ ليغال. على حساب البيغ ليغال تيقول لك بان واحد الفرانك في 10 غرام ديال لارجون، يعني غنشدو هاد 200 نضربوها في 10، حيت واحد الفرانك فيه 10 تعطي ليه 2000 غرام دارجون. ها هو 2000 غرام دارجون. هذا سولون البيغ ليغال، على حساب البيغ ليغال. دونك هاد لاجون، هاد الشخص هذا شاف بان القيمه ديال لارجون بارابور او لور زادت القيمه ديال لارجون، يعني لارجون ولا زادت القيمه ديالو بارابور او لور. شنو غيدير؟ غادي يمشي لو مارشي. شنو غيدير في لو مارشي؟ دابا سولون لو رابور كوميرسيال ولا سولون البير كوميرسيال. البير كوميرسيال، بير كوميرسيال. البير كوميرسيال شنو غيدير؟ غيشد هاد، يمشي عندهم لو مارشي، غيشد هاد 2000 غرام ديال لارجو اللي عنده، يحولها كلها ذهب. لارجون غادي يحولها ذهب. دونك باش يحولها ذهب ها هو لو رابور كوميرسيال شحال كيساوي؟ لو بير ولا لو رابور كوميرسيال اللي هو 1 غرام ديال الذهب كيساوي 10 غرام ديال لارجون. يعني غيشد هادي باش يحولها للذهب، غيشد هادي غيقسمها على 10، حيت 1 الغرام ديال الذهب كيساوي غيقسم على 10 عطاتيه دونك عطاتيه 200 غرام دور ديال الذهب، حيت حولها للذهب. هو مصالحو انه يحولها للذهب. دونك هنا باش يحولها للذهب غيشد لارجون، الكميه ديال لارجون اللي عنده اللي هي 2000 كيلوغرام، يقسمها على 10. حيت علاش؟ حيت سولون لو بير كوميرسيال 1 غرام ديال لور تساوي 10 غرام ديال لارجون، يعني قسمها على 10. دونك تعطيه 200 غرام ديال لارجون. دونك غادي يمشي فين؟ شنو غيدير هاد لارجون؟ غيمشي لوطيل دو لا موني. اوتيل دو لا موني، اوتيل دو لا موني واحد لوطيل اللي كانوا اللي عنده اي شي حاجه شي ميتو بريسيو كيمشي كيحولها الفرانك على حساب داكشي اللي بغا، واش ديال لارجون ولا ديال. دونك غيشد هو هاد 200 غرام ديال الاور يحولها قطع ذهبيه. دونك شنو هو البير ليغال؟ البير ليغال كيقول لك بان واحد الفرانك فيه 0.5 غرام دو لارجون ديال الذهب عفوا. واحد الفرانك، ها واحد الفرانك فيه 0.5 غرام دور. دونك غيشد هاد باش يحولها، يشد هاد 200 غرام يقسمها على 0.5.
باش تعطيه شحال من فرانك. دونك تعطيه 400 فرانك. 400 فرانك. شوفوا هذا الشخص في الاول كانت عنده 200 فرانك، من استافد ولات عنده 400 فرانك، يعني الدوبل. دونك شنو وقع عليه واحد الربح ديال 100%. دونك استافد 100%. دونك ها هو الدوبلات ليه، كانت عنده 200 ولات ليه 400 فرانك. هادشي اللي قلنا دابا، يعني عنده رياليز ان بلي فالي دو 100%، يعني 100% الدوبلات ليه. دونك نتمنى انكم استفدتوا من هاد الكوريكسيون هادي. الى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.